السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، النهارده إن شاء الله درس جديد من دروس الانجولر. هنتكلم عن ازاي بقى إن أنت تباص parameters between routes. اتكلمنا المرة اللي فاتت عن الراوتس، وازاي إن أنت تتكلم الراوتس أو تبعتها لراوت معين من خلال مرة من الجافا سكريبت أو التايب سكريبت أو من خلال ال HTML. النهارده بقى هنشوف ازاي إن أنت تسند parameters بكذا طريقة، تبعت parameters للراوت. يعني مثلا اليوزر عايز تنافجيت مثلا من اللوجن للهوم، فعايز تبعت للهوم ديت الاي دي بتاع اليوزر ده، تمام؟ فازاي تبعت له اي دي وازاي تبعت له حاجات اكتر من اي دي، وهنشوف كذا طريقه بس وقت الدرس اللي جاي ان شاء الله. هنشوف ازاي تستخدم السيرفيسز في ان انت تبعت بين الراوت وبعض، تمام؟ تعالى دلوقتي نشوف الطرق اللي هي باستخدام الراوت العادي، تمام؟ احنا دلوقتي طبعا لو جينا هنا اهوت ده الكود بتاعنا، بعدين شفنا ان ده others، تمام؟ جينا رحنا على نيو مثلا، أظن في نيو، تمام، نيو كومبوننت بوكس. أنا بقى كده عايز أباصي البارامترز. عشان أباصي البارامترز لازم أعرف في الأول في أنواع من البارامترز، في أوبشن بارامترز وفي ريكوايرد بارامترز وفي كويري بارامترز، كذا إيه كذا حاجة. خليني مثلا أول حاجة اللي هي ريكوايرد بارامترز. أنا مثلا عايز أبعت الأي دي للصفحة اللي اسمها نيو، بعد ما أعمل لوجن عايز أبعت من اللوجن الكومبوننت اللي اسمه نيو، عايز ابعت الاي دي. تاجي في الراوت، تمام، تاجي في النيو نهوت نعرف الاي دي بالشكل ده، تمام. فده معناه ان النيو محتاج ريكوايرد بارامتر اسمه اي دي. الاي دي ده هو ده يتغير باي شكل كده، تمام. النهارده هنشوف هنكلم الراوت ده ازاي. يعني مثلا نقول مثلا عملنا سيف، تمام، جينا هنا اهوت نيو من others. ليه رحت الاذرز؟ معاك دايس على نيو اهوت، لان مفيش حاجه اسمها نيو، تمام، سلاش، يعني مفيش حاجه اسمها نيو. بس دلوقتي احنا غيرنا بارامتر، فهنا في ريكوايرد بارامتر، لازم تبعت لي الاي دي. عشان كده اهوت ما بقاش حاجه اسمها نيو بس، راح رايح على طول لايه؟ لاذر وورد. فنيجي اهوت مثلا نقول سلاش اي حاجه، هيروح رايح على نيو، لان هو فيه لو شلت بقى الاي دي هيروح على الاذر. مفيش حاجه اسمها نيو لوحدها، تمام. طيب انا كده ازاي ابعته بقى الاي دي دهوت من خلال ال HTML؟ نروح على ال HTML اللي هي كانت في الاندكس اظن في الراوتر اللي هي نيو، تمام، نيو في الراوتر لينك. عندك حاجه من الاثنين، ممكن مثلا انت تيجي نقعد تعمل سلاش وتضيف البارامتر عادي جدا، زي مثلا نسميه اي دي، الاي دي، واجي في الاد كومبوننت هنا اهوت واضيف حاجه اسمها الاي دي ونوع string، تمام، بيساوي اي حاجه مثلا يعني اوكي، واقول له سيف، تمام. واجي هنا اهوت نروح على لوجن، مش كده، تمام، نروح هنا على اللوجن، ده كده اللوجن. لو جينا في النيو اهوت هتلاقي ان في نيو، تمام، سلاش الاي دي اللي هو خد القيمه بتاعته وراح عليه، فلو قلت له نيو راح رايح على النيو وبعت له البارامتر ده، تمام. دي طريقه. الطريقه الثانيه ان انت ممكن بقى يعني تخلي الموضوع لوجيكال شويه، تمام، تروح على HTML وبدل النيو دهيت ممكن عشان خاطر كده الاثنين يعني موجودين قدامك، تمام، اقول له نيو تمام. واجي هنا بقى دوكر لينك اخليها حاجات تبع التايب سكريبت، بحيث ان انا اكتب هناك تايب سكريبت. طيب ايه بقى اللي هكتبه؟ هكتب هنا اهوت النيو عشان انا عايز اروح على النيو، تمام، والبارامتر اللي انا عايز ابعته اللي هو الاي دي، اوكي، اقول له سيف، تمام. واجي هنا اهوت ارجع تاني على اللوجن، اوكي، واقول له ده نيو اهي، هيبعت لي دي احنا دي نيو اهي تلعب ايه، ودي نيو نفس الموضوع كده متغيرتش. تعالوا نشوف نيو الجديده، راح برضه على نيو وبعت له البارامتر بنفس الطريقه، ولكن بس ما غيرت في السنتكس اللي انا بستخدمه. انا هو كان استخدمت الاساينمنت العادي خالص، وجبت الفاريبل من التايب سكريبت وضفته ان هو زي ما بضيف اي فاريبل في ال HTML، تمام. ان هو كان استخدمت الراوتر لينك،
بحيث ان انا بقول روح للراوتر الفلاني مع البارامتر الفلاني. تمام؟ طيب دي اول طريقه. تاني طريقه بقى ان انا عايز اتعامل مع الاوبشنال بارامترز. الاوبشنال بارامترز ان دي تكون كذا بارامتر ولكن اوبشنال، يعني ينفع ان انت مره تبعتها او ينفع ما تبعتهاش، في الحالتين انت كده كده رايح على مين. هنا اهوت زي ما شفنا عشان خاطر انا لو شلت النيو، لو شلت قصدي الاي دي رحت على النيو هيبعتني على طول على ايه؟ على الاذر. تمام؟ يعني راح النيو ولكن هتقال لي على الاذر، يعني مفيش حاجه اسمها اصلا ايه؟ مفيش حاجه اسمها نيو لوحدها. تمام؟ طيب بالنسبه للاوبشنال بارامترز تعالى نشوفها في حاله ثانيه. فين الراوتس؟ تمام؟ ممكن ناخد النيو. تمام؟ طيب ممكن ناخد الفيرست، تمام؟ ممكن ناخد الفيرست بحيث ان هو يكون ده اوبشنال بارامتر نضيفه فيه. طيب نيجي مثلا على ال HTML. فين الفيرست؟ الفيرست ان هو ده اوبشنال. تمام؟ اروح جاي انهار عامل الراوتر لينك بالمنظر ده تبع التايب سكريبت يعني، واجي انهار اعرفه برضه ما بين الدبل براكتس. تمام؟ واقول له ان ده الراوتر اللي انا عايز اروحه. تمام؟ وابعت له جيسون داتا. هي بقى هتبقى ايه؟ هي هتبقى مثلا الاي دي تمام بتساوي كذا والمين بيساوي رقم. اوكي، اروح اعمل ايه؟ اروح اعمل سيف، يروح هو عامل ريكومبايل وجاي ان هو على الداتا. تمام؟ اروح رايح على اللوجين. تمام؟ ورايح على الفيرست. طب الفيرست هو قال لك ايه؟ الفيرست بعد كده هو مديك الاي دي بيساوي كذا والمين بيساوي undefined كده. undefined ليه؟ عشان انا مش ضايفه ما بين اللي هو فاكر ان هو فاريبل. هنا هو خده كانه نمبر عادي، هتكتب الريسون عادي خالص. هنا هو بقى لازم تعمله كانه ايه؟ كانه سترينج. لو دوست سيف المره دي. تمام؟ لو دوست سيف المره دي ورحت على اللوجين جيت على فيرست هيقول لك كذا وكذا. لو رحت بقى على فيرست قال لك this is the first component. تمام؟ واتفهمت ان هو ازاي انا بعت اوبشنال. طيب لو شلت اصلا الاوبشنال بعت له فيرست بس هيوديك برضه فيرست، على عكس النيو كان ريكوايرد بارامترز، هنا هو ايه؟ هنا هو اوبشنال بارامترز. تمام؟ كده بقى فاضل حاجه واحده بس اللي هي بارامترز كويري. بارامترز كويري ده هي بقى دي لو انت عايز تبعت اكتر من ايه؟ اكتر من بارامترز ولكن في حاجه لوحديها اسمها بارامترز كويري. تعالوا نشوف بقى الحاله الاخيره اللي هي فين؟ في الاذر ده. تمام؟ انت ما بتضيفش على انها ولا اوبشنال ولا بتضيفها اصلا في اليو ال، بتبعت بارامترز جديده اسمها كويري بارامترز. تمام؟ فنيجي نعوض في الاذر نقول له الاذر اهوت. تمام؟ واجي نعوض اقول له ان ده هو الكويري. تمام؟ سوري عايز ابعت لي اليو ال ده. تمام؟ واجي نعوض اقول له حاجه ثانيه اسمها كويري بارامز بتساوي جيسون داتا. تمام؟ او بارامترز يعني، اللي هي مثلا اقول له ان الاي دي بتساوي كذا والستاتس تمام نوعها ترو. تمام؟ نوعها تاخدها ترو. بعد مثلا ابعت له برضه النيم. تمام؟ وبين سنجل كوتيشن عشان بره في دبل كوتيشن عشان ما يحصلش كونفيوز بين الاثنين يعني. تمام؟ اقول له اسمه ترو. تمام؟ واجي ان هو اقول له سيف. هو في ايرور قال لك في ايه الايرور اللي حاصل؟ others unexpected token column/others. شوف المشكلة هنا دي ما فيهاش دبل كوتيشن، دي ما فيهاش سنجل كوتيشن معرفش ايه غلط. نفس الوقت دي اسمها في ايه هنا اسم انا بعتها صح. اوكي كومبليت. تمام. طيب انا هنقعد مثلا في الفيرست وعايز بقى اروح للاذر. قال لك الحاجه اللي معاك انت رايح فين؟ تمام؟ في الاذر في الاي دي بيساوي كذا والستاتس بترو والنيم از رونج مثلا. تمام؟ فاجي ان هو لو رحت قلت له اوكي قال لي ان انت كده رحت للاذر. في نفس الوقت الداتا ده هي اللي مبعوثه للاذر كومبوننت. تمام؟ فدي كده الثلاث طرق المختلفه ازاي ان انت تسند الداتا لراوتس او بتوين من راوت. طبعا هو كده ممكن اروح للفيرست بعت له الاي دي
اروح للاذر، اروح للنيو، تمام، اروح للنيو واي اللي هي الطريقه الثانيه. دلوقتي احنا شفنا كذا طريقه ازاي ان انت تبعتهم، يا اما ريكوايرد بارامتر، ما ينفعش انت نافيجيت على الراوت دوت من غير ريكوايرد ده، او تخليها اوبشنال بارامترز، سوري، او تخليها اوبشنال بارامترز، او ان انت تخليها كويري بارامترز، تبعتها ايه؟ تبعتها بارامترز لوحديها او في داتا لوحديها كده، بحيث ان السنتكس بتاعك يكون اسهل بالنسبه لك انت في كده احنا خلصنا الدرس دهوت بقى. في الدرس اللي جاي ان شاء الله هنشوف ازاي نعمل نفس الموضوع دهوت ولكن من خلال التايب سكريبت، يعني من خلال اللوجيك نفسه، ونقدر ان احنا نبعت داتا بنفس الثلاث طرق دول، هنشوفهم ازاي بيشتغلوا في التايب سكريبت. اي اسئله، استفسارات، تعليقات، انا موجود على السوشيال ميديا. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.